صباح النور، صباح السرور الغزالات ديالي. كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وباحسن الاحوال ان شاء الله، وتكون اموركم هانيه وتكونوا بصحة جيدة ديما ديما. انا تنقول الحاجة المهمة انكم تكونوا بصحة جيده. المهم، ضربتها بتدويشه ودابا تندير في الروتين لوجهي. مسحت وجهي بال toner مزيان مزيان، بال toner ديالي، ال toner ديالي بهذا، من بعد ما غسلتهم بال gel nettoyant اللي فيه الحبيبات الرمليه. ودابا غادي ندوز للكنز. هانتوما راه بحال حليت ال paquet. هانتوما اختي، هذا البنات رانا محيد الفلتر، ما دايرش الفلتر. هانتوما شوفوا، شاهدوا، رانا ما دايرش الفلتر، واخا اللي ضربني ضربني على الفلتر. ماشي على قضية تنبغي نخبي راسي ولا شي حاجه، غير ولفت الفلتر. داك الفلتر تيسنى ليا الوجه، داكشي علاش، حقاش يرقق ليا وجهي، داكشي علاش ندير الفلتر باش نكونوا واضحين. او الغزالات ديالي، هذا كما قلت لكم هذا رائع جدا لتحت العينين. هاد البلاصة هذه البنات، الدائرة بالعين، الا كانوا عندكم فيها هالات سوداء، لون داكن، ولا كانوا تجاعيد دقيقه، هذا راه ضربه بطله، رائع، كله فيتامينات، booster ديال les vitamines. الهيلاورون صوري فيه في المكونات الاوليه، فيه فيتامين سي بنسبة كبيره، فيه كذلك الكولاجين، فيه الالاستين، غني بالفيتامينات البنات، B5، B1. اش نقول لكم؟ produit رائع جدا هذا البنات. تديروه تحت العينين على هذا الشكل وتماسيو تحت عينيكم. زوين بزاف البنات هذا. دخلوا وقراو عليه، قراو المكونات، قراو شنو هما المكونات الاولية اللي فيه، وغادي تشوفوا بعينيكم شي حاجه. اليوم كاينه الشتا، ما كايناش حشمش. منين انت اكرام؟ انا من ولاد يوسف، انا من ولاد سعيد، انا من ولاد اسماعيل. حس الشمس، ما كايناش حس الشمس برا، كاينه الشتا. فغادي ندير سيروم طري نونو. هذا البنات لائق، تيليق للطبايع، تيليق للكلف، تيليق للتصبغات اللي تتكون في الوجه. يعني لا عندنا اللون ديال الوجه غير موحد، هذا راه تيوحد اللون، رائع جدا، فيه احماض، غير هو ما تستعملوش كما قلت لكم وتخرجوا للشمس. وعندي لكم واحد الخبر زوين، هو انه هذا غادي يخرج الجديد ديالو، فيه مكونات اكثر فعالية وفيه la perle noire، فيه اللؤلؤ الاسود. غادي يخرج اليكسير في القريب العاجل، غادي يخرج وغادي ان شاء الله نوريه لكم. هذا رائع البنات، رائع، ولكن ما بقاش في stock، ما بقاش هذا، ما بقاش. كحلت العوينات ودرت عكير اختي خنعه في الدار. المهم، الحاجة الاخرى اللي درت هي مسك الطهاره. عرفتوا البنات، كتهزي يدك بحال هكا كتشمي واحد الريحه، ما نقولش لكم، واحد الريحة ديال النقاوه، واحد الريحة زوينة وما تتخنازيش، ما تيخرجش منك. علاش؟ لحقاش فيه واحد ال antibactériel في لينشي ديالو، في l'ingrédient ديالو فيه antibactériel طبيعي اللي تيقتل البكتيريا اللي تتكون اللي تتسبب لنا الريحة زوينة البنات. ولكن للاسف ما كاينش stock، ما كاينش stock، لا تقاده. ديك المرة ملي درت لي la pub كلشي شراه، سالا stock، ولكن غادي يجي stock جديد، ومنين غادي يجي ويقولوا لي غادي نقول للبنات اللي intéressées باش يشريوه. خاصكم تجربوه، زوين، غادي يعجبكم، اكيد غادي يعجبكم. وهذا ما كان. شعري ما غاديش نصايبو حتى الغدا عاد نصايبو، لحقاش معروضه غدا اختي العشاء. ايوا غدا هذا نصاوبو ولا ما نصاوبو اليوم ونعاود نصاوبو غدا. شوفوا على نعسه، ناعسه مسكينه، حله فمها من ديك. فيقي، نوض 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 نوض. شفتوا الفرق؟ شفتوا الفلتر كي تيدير ليا الحناكي تيسلتهم؟ Gruppo Pirotto. الفلتر احسن، واخا الفلتر ما تيغطيش شي حاجه. المهم الغزالة ديالي، وطبيعه الحال منين بحال فقت شربت توب سليم، انا دايرهم هنا توب سليم تا هما، ما تنعكش عليهم. انا باقا ما كليت والو، باقا شاربه قهوه، باقا ما كليت حتى حاجه. عرفتوا، ما نقولش لكم البنات، الجوع ما تيبقاش، الجوع ما تيبقاش، تبقاش فيكم الجوع. عرفتوا علاش؟ في واحد الكريستاليني تيعمروا لك المعدة بحال تيتنفخوا وسط المعدة المعدة ما تتحس براسها بحال هكاك، ما تتبغيش تاكلي، يعني ما تبقاش فيك داك الجوع. زوينين زوينين زوينين. هيا فاقت، buongiorno. وريني نشوف سبرديله جديده. هاي هاي هاي، شريت ليها سبرديله اختي جديده. هاي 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 هاي، schöne Schuhe. Gehen wir einkaufen؟ ماشي مع ماما نتقداو؟ يلا لنذهب. الغزالات ديالي، مشيت وجيت ودابا غنصايب panna cotta. المهم غنوريكم الطريقه، ساهله جدا، سبق لي وريتها لكم في يوتيوب شحال هادي. شكون اللي عاقل على ال panna cotta والتيراميسو ايامات اليوتيوب؟ يلا قولي قولي السلام. Les hits ديال المغرب. قولي السلام. عزاز عليكم. ما كتهضريش. موجودين هنا. زنزونه. 100% مغاربة. ها. Écoute tous les hits de tes Ah, je artistes crois. marocains préférés. عجبك راسك القريضه؟ عجبها راس القريضه. Want stay Kleid? Then dance, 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 dance. Make a hair. المهم الغزالة ديالي، درت هنايا 4 المعالق ديال السكر والعود ديال ال vanille. يا هاك 4 المعالق ديال السكر، العود ديال ال vanille كررته من الوسط وعاد باش حطيته. دابا غنشعل البوطه غير تغلى، غير تغلى، وغادي نزيد فيها الجيلاتين، الجيلاتين وهي سخونة ونحرك. صافي، هذه هي ال panna cotta، وكنديروها في الثلاجة مده 6 السوايع. المهم والاهم، كنحتاجو نص يترو ديال القشده الطريه السائله، Schlagsahne. بالنسبة للبنات اللي في المانيا راه كتباع في ريفي، في القراعي. هذه احسن من هذيك ديال الحكاك ديال البلاستيك، هذه تتجيب panna cotta زوينه. وكنحتاجو عود ديال ال vanille، وتنحتاجو 6 غرام، 6 غرام انستغرام، ماما تتقول 6 غرام الانستغرام، 6 غرام ديال الجيلاتين، ديال البليته ديال الجيلاتين، la colla di pesce. صافي، من بعد كنحيدو العود ديال ال vanille، تنبقاو نحركو في الجيلاتين حتى تذوب. صافي، وكنديروهم في القوالب ديال، هادو هما القوالب ديال ال panna cotta، باش يجي عندنا ساهل نقلبوها من الطيب من توجد. وصافي، نص يترو كيخرج لكم 5 القوالب ديال السكر.